شو لك شغل بسيارة أونيصال ميماتي؟ وأنا منين بدي أعرف إنه الدولة بدها تفخخ سيارة مستشارة؟ لو جاي وقت اللي بعثت لك يا سيد الرئيس كنت قلت لك. خير، عم تحكي براحتك كأنه ما في شيء، على أساس كل مكان تحت التنصت. والله بعد ما صرت حضرتك رئيس المخابرات ما بقي عنا هيك مشكلة يا ميماتي. إذا تنصتوا علينا تمحينا التنصت. قل معلم، أنت شو بدك؟ بدي إياك إلك. معناتها بطل. حكيت معك، تدخلت عليك وما حركت شعرها. بدك يعني اتدخل عليك؟ كان في شي براسي، كان في عندي خطة ميماتي. إذا أنت عندك خطة أنا عندي خطة كمان. وشو هي خطتك؟ تصير تحت أمر الخاين أونيصال وتعمل اللي بده إياه؟ أنا ماني تحت أمر حدا، خاصة أونيصال ماني بأمره. أونيصال عم يحاول يستخدمني وأنا يلي عم استخدمه. ليش أنا ما بعرف إذا بده يقعدني على شي كرسي في وراها شي دملة؟ أكيد في، بس أنا مو هدفي كرسي. بكرة بتشوف إذا بيبقى واحد اسمه اسكندر أو زازا. عدم المؤاخذة، أنا ما بعرف التوازنات والسياسة قدك أنت، بس بعرف نظف زلم منيح. لو مانك راكب هديك السيارة كنت نظفت أكبر وسخة وخلصت. إذا هو وسخة كل هالقد بروح بقوصه براسه، مو مشكلة. ميماتي، أنا كنت بدي فجر السيارة ولبس الشغلة لاسكندر. حضرتك بتروح بتقوص أونيصال براسه، بصير فيلر كتير ممنون، وحضرتك بتضل كل عمرك بالسجن. عيب هيك معلم، المخابرات بإيدنا. الملف اللي بدك إياه منلبسه للي بدك إياه. بدك تلبسها لاسكندر؟ بعملها. ميماتي، عم تعمل هيك لتستفزني؟ عم تستفزني ها؟ معلم، ما في داعي انت تتصرف بعاطفة. اي عاطفة؟ مو دائما بتقلي انت عاطفي؟ هذا اللي عم تعمله؟ عم تمشي بطريق تاني لانك معصب مني؟ انت عم تتصرف بعاطفة وهيك عم تفهمها. ليش ما عم تتقبل الموضوع؟ إذا أنت عندك خطة أنا عندي خطة. قد ما حكيت معك بتتراجع عن خطتك شي؟ ما بتتراجع، وأنا ما بتراجع. ميماتي، هدفهم يقسمونا وقسمونا. عبد الحي بالتخت وانت بعيد. بالنسبة إلك تقسيم، بالنسبة إلي كبر. يشفى عبد الحي وياخذ محل أونيصال. معناتها حط كاظم محل اسكندر وعابد محل زازا وبنخلص من القصة. بعد ما تكون القوة كلها بإيدنا، شو أهمية محل الأشخاص؟ ميماتي، يلي عم تحكي عنه ما قوة، تهور. التهور بشتت الزلم، بيصغرن ما بيكبرن. معلم، ليش حاطط عبد الحي هون؟ بعد هلأ ما حدا بيعمل شي. خلينا نوديه على مشفى مثل الخلق. ميماتي، انت ما عم تسمعني؟ ما عم بسمعك وماني ناوي اسمعك. بدي منك شغلة واحدة، أنا ما رح أتدخل بخططك وأنت ما بتتدخل بخططي. أونيصال ما رح يموت، وقت بيلزم موته لا تشغل بالك، أنا بقوصه براسه.